ما في. ايش بتعمل؟ ايش بتسوى اليوم؟ حمل الناس اللي معاه حاجة ثقيلة بوصله فيه. قديش بتعمل باليوم؟ 5. خلاص. من وين انت؟ أنا من رق. بيتكم كويس؟ وكيف بتصرف حالك؟ بس من 5 شيكل؟ ابوك بيشتغل؟ أبوي ما يشتغل، أبوي عيان نفسيا. كيف؟ معاه حالة نفسية. مريض نفسي. يا رب. ايش اسمك انت؟ إبراهيم. تدرس يا ابراهيم؟ والله ما معيش وقت أعبي الدار مية، ولا أجيب أكل كتير، ولا أشتغل عليها. انت اكبر واحد؟ أنا أكبر واحد. قديش عمرك؟ أنا 12 سنة. عمرك 12 سنة وبتصرف على الدار كلها؟ بس بتعمل 5 شيكل في اليوم. طب انت من وقتش لك طالع؟ من الصبح.